بل الارحف الاجنبية. ايوه. لوين لوين لوين؟ لك شو بدك بهالقصة؟ لك شو جايبنا يا مدير؟ ليش جايبنا لهون؟ لك جايب لكم الاستاذ العربي مشان يعلمكم الفصحى والتعامل مع السياح الاجانب. استاذ عربي. يلا الله يشيرنا. شو؟ ما بعرف. اهلين استاذ. أسعد الله صباحكم يا أبنائي. وصباحك يا أستاذ. جلوس. أستاذ أنا المدير هون. اجلس. اجلس. سكوت. الله لا يوفقكم. مديرنا. بس. جلوس. أنا اللي بقول جلوس مو أنت. أنا مش مدير برا هون طالب أنت. اقعد. حاضر أستاذ. أول دروسنا سنبدأ بالأحرف الأبجدية. الأحرف الأبجدية. أنت اللي قاعد ورا، بماذا سوف نبدأ؟ بل أرحف الأجنبية. ماذا؟ اجلس يا بني. الأجنبية. ايوه. أنا لم أقل لك أنك مدير خارج الصف، أنت هنا طالب. لا يا بني، اجلس لو سمحت، اجلس على الكرسي. أريد جملة بحرف العين. من سيقول؟ أنت عود عود. إن عمي المدير على البركة الله يعينه. ثلاث عيونات قال. أحسنت يا كاني، أحسنت. لك شو أحسنت يا أستاذ؟ أنا أجدب على البركة ولا أنت وياه؟ شو أحسنت يا أستاذ؟ هدوء هدوء. طرد برا الصف واستدعاء ولي أمر. هدوء. أنا أجدب على البركة يا أستاذ عمي. هدوء لك. شو هاد؟ قم قم لهون، تعال هون، تعال هون. يا أستاذ عم يقول أنا أجدب على البركة. أنت لا تصلح أن تكون طالب شاطر. لك افتح إيدك. بالناقص. افتح إيدك، افتح إيدك، افتح إيدك. مد لسانك، مد لسانك، طالع برا، ما بتجي على الصف اللي جايب ولا امرك معك. يلا بالناقص. انا قلت لي بالناقص؟ ايه انت.